شنو هي اقرب دولة عربية لقلب المواطن التونسي؟ الجزائر بطبيعتها، بيناتنا حد احنا والجزائرية parce que هم يحبونا وحنا نحبوهم، معناتها هذيك أقرب. شو السر؟ والله امور تحسها دخلانيه في القلب، معناها في سر، الحكاية من قديم الزمان، الحكاية معروفة اخوي العزيز، يعطيك الصحة يا شكرا محمد. لك. شنو هي اقرب بلاد لقلب المواطن التونسي؟ اقرب بلاد؟ دولة. الدولة اللي ترأف بالمواطن التونسي؟ لا لا لا، ما فهمت سؤالي. دولة من الدول معناها المحيطة بنا. عندنا الجزائر، الجزائر، عندنا ليبيا. انت الاقرب لقلبك، اكثر بلاد تحس روحك قريب هذا هي الجزائر صراحه، نعزها على جميع الدول العالم الكل. الجزائر وشنو دولة السر؟ عريقة. شنو السر؟ والله ثم تربطنا علاقة نتاع اصهار ونتاع معاملات تجارية ومع اخلاق داخل المتخلقين، وغير علينا وغير عليهم. الجزائرية بصراحة عائلة واحده. توانسه، توانسة عملنا تصهرنا، معناها وصلنا عائلة واحدة. الجزيري هو تونسي، تونسي هو جزيري، ما مش حتى علاقة اخرى ما.